لهنايا دوكا الحاجة الاخيرة اللي درتها، ماشي الاخيرة يعني صراحة الخدمة ما تخلصش، اللي هما صرافط. رحت نوجد الصرافط تاع l'anniversaire. قلت لكم استعملت المغارف، هي normalement نستعمل الفراشط، ما لقيتش الفراشط في الداغي، جبت المغارف. وفي نفس اللحظة بعد تفكرت بني راح ندير la mousse، قلت خليني ندير المغارف ياكلوا بهم la tarte، يزيدوا ياكلوا بهم la mousse. لهنايا طبقتهم بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا في الصور. مانيش راح نشرح لكم بزاف على طريقه تاع طي المناديل لانه الصورة راهي قاعدة توضح لكم في كل شيء. حبيتهم هكذا يكونوا simples، لا قد ما يكونوا simples لا قد ما يمدوا charme باهي للطابله تاعي. Voilà، لهنايا كملتهم كامل بنفس الطريقة. هادو بالنسبة تاع la tarte اللي راح نقدمهم مع la tarte. هاي ليكم لهنا بعد ما كملتهم كامل، هاو ليكم كما راكم تشوفوا الشكل تاعهم كيفاه جاني. بعد ما كملتهم رحت للشكل الثاني اللي راح نقدمه مع صينية تاع لاتاي. حبيتهم يكونوا كذلك يكونوا simples، الشكل تاعهم simple ويكون باهي. حكمت هذا الربطات اللي شاركت معكم في المشتريات، هذو simples ثاني، وهذوك les accessoires ولا les motifs هذوك اللي كنت شريتهم ما كنتش على بالي واش راح ندير بيهم. المهم جاتني الفكرة، لصقتهم في هذوك الربطات. ودوكا هذا ال serviette تاعي كما راكم تشوفوا روليتها تجي على شكل مرسول، وبعدها نربط بهذيك الربطه اللي كنت حضرتها معكم. Voilà، صراحة هاد الربطات كانوا fragiles، مش من النوعية المليحة اللي مالفة نشريهم، فهاد المرة كانوا ça va pas، مش ملاح خلاص، يتفتحوا لي يعني شيطوني وانا نخدم بيهم. ما بصح معليش، ما درتش بزاف اصلا، درت 10 برك. Voilà، هذا هو الشكل النهائي تاع المناديل تاعي، الشكل الثاني اللي كنت شاركته معكم. Voilà، دوكا البنات وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى البنات تعجبكم التحضيرات ونتمنى تهزوا فكرة. اذا عجبتكم ما تنساوش تخليوا لي ارائكم في les commentaires، ما تنساوش تستناوني في الفيديو القادم تاع l'anniversaire تاع بنتي. تهلاو في رواحكم بزاف ونحبكم بزاف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.